بلهاني، وين بلهاني اتهمك باللي كنت اللي ضربته. انا حبيت اليوم قدام الكاميرا توضح واش صرا exactement بعد نهايه المباراه ضد وفاق سطيف. Bon، واش نقول لك، حاجه الاولى ربي يشافيه وان شاء الله ربي يهديه، وهذا كما يقول لك عواشير. انا كما يقول لك حاجه ما درتهاش ما نخافش، نخاف من ربي سبحانه. حاجه كي نديرها نديرها، كي ما درتهاش ما درتهاش، والحمد لله. كما يقول لك مع ربي صافي. حاجه باينه، انا كي راح كما يقول رحت نحد، ما راحش باش نضرب. انا رحت برجل واحده باش نحدو، parce que الشعب كي هبط لعنده على باب اللي حيضربوا، وهذا كما يقول لك بينه وبين مولاه وبينه وبين ضميره. كما يقول لك انا من عند ربي صافي، ما عندي حتى حاجه ما درتها ما نخاف. كون درتها حاجه نقول لك درتها، هذه حاجه ما درتهاش، الحمد لله. فوزي، في les images vidéo شفنا بليك شفناك رحت ليه، واش كان نيتك انت في هذيك اللقطه؟ انا الطفل هذا نعرفه، كون ما نعرفوش بالك معليش، ما ندخلش روحي، parce que كي شفت الشعب هبط ليه انا رحت باش نحدو، هو مع الاخر. انا حاجه deuxième كيما يقول لك رحت باش نسقسي عليه في التليفون، قال لي شوف شي ماشي ما حبش يفد بينه وبين روحه. انا ماش باش نسقسي عليه، ماشي بلي نقول لك بلي انايا درت ولا درت. انا عيطت باش نسقسي عليه، ما رفدش عليا التليفون. بعد قالوا لي جماعه بلي شوف شي واش تكابيك. واش نقول لك، انا بينه وبين روحه، بينه وبين مولاه. انا حاجه ما درتهاش ما درتهاش. هو صرح بعد المباراه، ما قال لك لاعب ضربني، بصح انت pas cité، ومن بعد le lendemain قال بليك فوزي شوشي، كيفاش؟ شوف، نقول لك حاجه، رانا في العواشير، والله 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 ما كاش قد والله ما مسيتو ولا ضربته ولا درت له حاجه. لو كان درت له حاجه انا ما نكذبش عليك، انا نقول لك بلي درت له، وهذا ما كان. دوك راهو l'envisage قال لك يا حي déposer plainte، دوك دعوات بالك تروح دير امور خطيره وين تلحق peut-être للسجن. انت في هذه الوضعيه راهو جاب 45 jours تاع disponibilité، كيفاش؟ est-ce que راك خايف من هذه الوضعيه؟ مانيش خايف parce que ما درتهاش. انا نخاف؟ الناس كاع شافت ولا الدنيا كاع راهي تشوف وسطات كاع يشوف، les vidéos كاينين. Donc انا حاجه كي ما درتهاش ما نخافش، نخاف من ربي سبحانه. Donc شويه بال recul، ما تقدرش تقول روحك بلك انا درت غلطه، درت ندمت peut-être اللي رحت دخلت روحي في هذيك؟ ما نكذبش عليك، ندمت، parce que كون عرف بلي تصرى لي هكذا ما ندخلش روحي. انت علاش حبيت تدخل روحك؟ ندخل روحي parce que شفت الشعب هبط ليه، parce que على بالي يضربوه ولا يديروا لك شي حاجه اللي grave على هذه. واش نقول لك، دوك انا كيما راح سلكته ويحصلها فيا، بينه وبين مولاه ونوكل عليه ربي، وانا حاجه ما درتهاش ما نديرهاش. صرحت انت قلت باللي peut-être راهم حابين يشوفوا السمعه تاعك، خاصة راك تقول باللي كاك قريب من المنتخب الوطني، est-ce que تظن باللي كاك مستهدف؟ Bon، واش نقول لك، هذه حاجه باينه. كيما يقول لك انا عام وانا قاعد، ما هدرت ما صارحت ما درت والو، ما هدرت حتى مع واحد. Déjà ما عندي حتى مشكل مع 48 ولايه، ما عندي حتى مشكل. بصح كي تلحق الكيمه هذه وين لحقوا لك يقول لك بلي شاوشي اللي ضرب، وكل عليك ربي. انت هدرت مع ال président حمار البارح، واش هدرت معاه على القضيه هذه؟ واش نقول لك، دوك حمار قال لك انا شفت بلي ماشي انت، وحاجه باينه بلي انا كنت درتها نقول لك انا. بصح علاش صرح قال بالليك، هو صرح قال بالليك في les vidéos انت اللي ضربته، كيفاش يقول لك ماشي انت؟ كيف les vidéos باين بلي كاع ماشي انا ضربته. Déjà هذاك ال supporteur اللي ضربني انا، ما ضربوش هو. Déjà هو ما طاحش، انا طحت مع ال supporteur. كيفاش دوكا يقول لك بلي شاوشي اللي ضرب؟ مانيش فاهم انا، والله ماني فاهم حاجه. و est-ce que راك la ligue قالت باللي ال dossier تاعك هو مع بلهاني مازال مفتوح، ماكش خايف يزيدوا يضربوك ب nouvelle suspension، خاصه انت l'arbitre دون اسمك في ورقه اللقاء؟ L'arbitre بالك ما فاقش واش كاين، ما بالش واش كاين. Déjà l'arbitre كتب، ما بالش واش كاين، ما شاف والو. L'arbitre نعرف بلي ما شاف والو، شاف غير العياط، الزقا، هذاك هرب، هذاك جا. علاش mentionné اسمك؟ مانيش عارف. دوك هو بالك ما شافش الحاجه، يكون شاف يعرف واش يدير، parce que ما شاف والو، ضغطوا عليه اكتب. ودوك انا واش نقول لك، انا ما عيطوليش، كي يعيطولي نعرف واش راح نهضر، parce que انا كون حاجه درتها درتها. انا خويا ما درت والو، ومع ربي صافي، واني في العواشر. والله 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 الخطره هذه اللي لحقني والله ماني مسامحه، parce que انا ني الغلط ديما يحاسبوني. بصح دوك انا كي لحقتوني بلا سبه لحقتو شاوشي، يا خويا انا ما زدتش نسمح. يعطيك الصحه. صح.